عليكم شباب، شلونكم؟ السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. منتظر رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا اليوم راح نسوي العاب منوعه، انشر لكم العاب منوعه. طبعا انا قلت لكم بالوصف، قلت لكم راح انشر العاب منوعة وكذا. طبعا هاي لعبه جوجو جوجو وقاعد نلعبها، فاحطوا الاشتراك ويلا نبدي. طبعا هذا واحد قاعد يواجهني، دمه نقطة. ابلع حبيبي. لا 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 لا، زغنون زغنون، والله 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 والله، ضربة واحدة، ضربة واحدة. okay، يلا شباب، نواجه الشخص الثاني. ها، ايوه، تعال تعال، انت مسوي نفسك قوي. انا ما اتباشر ذني الشغلات، انا اتحول لشخصيتي و زين، بس هاي ونحول للعبة الثانية، لانه والله كلش دقرنا بدقيقة. هسه تقولوا لي وين قواته، ما ادري شنو، نظوري وين قواته. هسه اعطيكم قواته، بس خله حني، اصبر اصبر، ما خنيث ما خليني حني. شفتوا؟ قربت اوصل 400، قربت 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 قربت. بس تقولوا لي جلدك جلد القوة، ضربة واحدة فقط. يلا نذهب إلى اللعبة التالية. طبعا شباب، راح أجيب لكم برنامج. طبعا هذا البرنامج اكتبوا بالعربي دمج الصور، وشوفوا هسه شلون راح ادمج الصورة، يعني تسوون عليه تصاميم. هسه خلنا نطلع، اسمه دمج الصور. هذا اشرت لكم اياه، هذا تقدر تدمج الصور مثلا اللي تعجبك. هسه راح ادمج لي صورة، مثلا دمجت لي ذني. شو تسوي؟ تدوس هاي، اندمجن، بالعافية عليك. هاي الزرقاء، هاي المكتوب حفظ، اذا تحفظهن هاي هي، بالعافية عليك، صار عندك دمج صور. ويلا خلي نكمل اللعبات. طبعا هاي اللعبة كلش حلوة ومن احلى اللعبات اللي عندي. هسه تقولوا لي شنو هي؟ شخص يركض وراك. شوف شوف، خلينا نسمع. شوف شوف، والله كلش حلوة. بعدين اقول لكم اياها وشون تحملوها. okay، نكتب احنا يا مرحلة واصلين، وصلنا هنا. يلا، آلة القفز. اوه لا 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 لا، خاصية جديدة. شخص، شوفوا، انا هسه قاعد اركض، وراي شخص، لازم اهرب منه. اشرب، شفتوا؟ سهلة، تركض تسوي هيك. لا، اذا كم شاف، شوفوا هسه انا اكبر غلط، اذا مثلا كهرباك معناها انت الكموش. يلا يلا يلا، تقدر، انت قتها. اي والله انت قتها. شوفوا هسه هاي صعبة يعني. شوفوا انا سويت اكبر غلط. ويلا باخر الفيديو راح احطها لكم واقول لكم شلون تحملوها. طبعا شباب كلش حلوة وروعة. طبعا الواحد من يضوج يروح يلعبها احسن. لا لا، كمشني كمشني. يلا شباب، ننتقل على اللعبة الثالثة. هاي اللعبة الثالثة يا شباب. شوف كينج كونج، شوفوا، خلي تفتح ونبدي اللعبة. طبعا فتحت يا شباب، وانا حاط شخصية السلحفات. الكبيرة، قوية كلش، تقدر تقضي على الجودزيلا. طبعا اليوم راح اقضي على الجودزيلا، عندي سيف وكذا. قتلته. هسه نتحول شنو؟ كين كونج، كين كونج. والله اشوف الشخصيات اللي عندي هسه راويكم. حاليا مختم كل الشخصيات، حتى هاي مختمها مال هاجي واجي. شوف الصغراته cute. يلا خلينا نحول شخصية كينج كونج. يلا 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 عمي عمي، يلا خلينا نركض، مستعجلت كلش على المدرسة. يلا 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 يلا. هذا قاعد يركض هو، ما ادري ايش بيه. يلا وخر وخر. هذا كينج كونج راح يواجه اخوه، بس هو اضخم من اخوه. شوفوا بضربتين قتلاه. يلا ننتقل على اللعبة الأخيرة.